السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. بإذن الله النهاردة بقى خارجين من العيد. كل سنة وحضراتكم طيبين. فعايزين بقى نبعد شوية عن اللحوم والبروتين وكده، فهنعمل حاجة خفيفة في نفس الوقت الكل بيحبها، كبير وصغير. عاملين مسقعة، بس مسقعة يا جماعة خفيفة جدا جدا، بتقريبا معلقتين او معلقتين ونص زيت بس. يعني تنفع في الرجيم. يعني لو اي حد عامل رجيم وخد طبق متوسط من المسقعة بتاعتنا دي، مع ممكن ربع رغيف، ممكن بلاش عيش، على اساس فيه هنا برضو بطاطس. معمولة يا جماعة بطريقة صحية جدا جدا، جربوها هتعجبكم جدا، وفي نفس الوقت بتحتفظ بالطعم الجميل المميز بتاع المسقعة بتاعتنا المصرية. جميلة جدا. يا ريت اللي أول مرة يشوفني النهاردة يشترك في القناة ويفعل الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، ونصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. يلا بينا نتابع الفيديو ونشوف عملناها ازاي خفيفة وتنفع في الرجيم بإذن الله. يلا بينا نسمي الله ونصلي على رسول الله ونبدأ الفيديو بتاعنا. يلا بينا. اهلا بيكم. زي ما قلت لحضراتكم هنعمل باذن الله المسقعه قليله الدسم، او اللي مش مستخدمين فيها زيت كتير. زي ما انتم شايفين ده البتنجان بتاعنا، عاملينه في فرن البوتاجاز بمعلقتين زيت زي ما انتم شايفين كده. وده الفلفل بتاعنا برضو مشوحينه برضو بمعلقه زيت واحده. وهنا دي البطاطس بتاعتنا. في اطفال كتير بيحبوا ان البطاطس تضاف على المسقعه، وكبار كمان، يعني مش اطفال بس الصراحه. فبرضو انا عملتها في الاير فراير زي ما انتم شايفين كده، قطعتها مكعبات وعملتها في الاير فراير كده. زي ما انتم شايفين كميه الزيت المستخدمه قليله. وهنا ادي الثوم بتاعنا، ودي برضو معلقه زيت واحده. طبعا انتوا عارفين لو هنعمل مسقعه بالطريقه التقليديه بتاعتنا عايزين تقريبا كيلو زيت عشان نعمل المسقعه. خليكم معايا. زي ما انتم شايفين كده ادي الثوم، شايفين الزيت قليل خالص ازاي اهو. اللي يحب طبعا يعمل بزيت زيتون يعمل بزيت زيتون. بنحط معلقتين ثوم وبنشوحهم لحد ما ريحه الثوم بس تيجي، وبعد كده تطلع. وبعد كده بنحط لهم تقريبا تلت كوبايه خل، الخل العادي بتاعنا اهو. الطريقه دي يا جماعه تنفع في الدايت، يعني اللي هي ياخد طبق ياكله مش هيبقى فيه سعرات حراريه كتير. بس طبعا العيش يا اما ربع رغيف يا اما مفيش خالص. يا ريت لاول مره تشوفني النهارده اشترك في القناه وفعل الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، ونصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. لما وصلنا للمرحله دي هنحط الخل بتاعنا زي ما انتم شايفين كده، ونحاول نوطي النار واحنا بنشتغل. حطينا الصلصة بتاعتنا، صفيناها كويس علشان القشر بتاع الطماطم مش بيبقى لذيذ يعني في الاكل. طبعا حطينا فلفل اسود، كل واحد يحط التوابل اللي هو يحب يحطها. بس على فكرة البهارات الكتير مش حلوة في الاكل، مش بتبين طعم الاكل. طبعا لازم نسيبها تاخد غلوة الاول، وبعد كده هنضيف اول حاجة هنضيف ان شاء الله البطاطس بتاعتنا على اساس تاخد غلوة كده وتاخد طعم الصلصة بتاعتنا. وبعد كده بإذن الله هنضيف بقية المكونات. خليكم معايا.
ودي الساعة بتاعتنا بعد ما خلصت. شايفين جميلة ازاي، حلوة جدا جدا، جربوها. كمان عاملين كور كده عبارة عن قطعة من اللحم المفروم، هي مش عندنا باقية، وكورناها وعملناها زي ما حضراتكم شايفين كده جنب الأسفار في الفيديو. فالنهارده يكون عجبكم، وياريت تشتركوا في القناة. أشكركم شكرا جزيلا على المتابعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.